صباح الخير اخوتي المتابعين من اليمن في هذه النشرة الجوية الخاصة بتوقعات الطقس على اليمن. طبعا المقدمة إليكم من قناة طقس جغرافيا التاريخ. طبعا اليمن تشهد في مثل هذه الأيام أمطار متفرقة، أمطار استوائية متفرقة ليست بغريبة عن اليمن، لكن الأيام القادمة بحول الله سوف تزداد هذه الأمطار غزارة واتساع، طبعا خصوصا على العاصمة بغداد وبعض المحافظات القريبة من أقصد العاصمة صنعاء وبعض المحافظات القريبة منها. في هذه اللحظات غيوم تشهد أغلب المناطق في اليمن، طبعا حتى مناطق في جنوب المملكة السعودية هناك غيوم كثيفة في هذه اللحظات. لاحظ الغيوم كيف تكون تختفي لساعات بسيطة ثم تعود. طبعا هذه الأجواء، هذه النقاط التي تراها ملونة هي نقاط للأمطار، وصول الأمطار. لاحظ الأمطار تبقى من يوم غدا الخميس تبدأ تقترب على السواحل، على بحر العرب وكذلك على البحر الأحمر والمناطق القريبة منها. هناك بعض الأمطار التي هي مخلفات إعصار هيكا التي ضرب قبل ليلة الأمس، ضرب سلطنة عمان. طبعا عندما تصل في المناطق المرتفعة في جنوب المملكة وكذلك في اليمن تبدأ بها الهطول من جديد. طبعا الرياح والأمطار خفت عن قدرتها الفعلية عندما لمست سواحل العمانية، لكن يوم الجمعة والسبت تكون هناك أمطار وأمطار غزيرة نوعا ما على اليمن بشكل كبير، على صنعاء وعدن طبعا، وتبقى مستمرة في بعض المناطق لعدة ساعات متواصلة طبعا، وقد تستمر حتى يوم الثلاثاء القادم بدون انقطاع. يذكر يعني حتى الانقطاع يبدأ انقطاع بسيط جدا، لكنها تستمر على اليمن وعلى الشطر الثاني من البحر الأحمر على أفريقيا وكذلك الصومال تشهد أمطارا هذه الأيام. طبعا هي أمطار زي ما ذكرنا استوائية بالنسبة للحرارة، لا تغير يذكر، فقط هناك انخفاض متوقع يوم الأحد القادم. درجة حرارة تكون شبه شتوية على صنعاء يوم الأحد من الأسبوع المقبل. طبعا نحن عددنا هذه النشرة يوم 25 سبتمبر، الأربعاء 25 سبتمبر. دمتم بخير إخوتي والسلام عليكم.